السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. في ليلة 11 من محرم خرجت السيدة زينب لترى الأقمار ملتم النهر ومطشر حسين. ملتم النهر ومطشر حسين ولتوزع الحوافر من يجمعه. زينب ما لقت عباس وحسين بثواب اخوتها يا طايح تودعه. راحت ليل بلكي يقوم عباس، خذت جو العبال شفافة دمعه، ضوى نار الخيم سوالها خيال يمشي وياها بس تشوفه لسعه، لقت جفه ومشت عن نزف للماي قبل لا توصله واحد تسمعه قالها انت منو؟ قالت له عباس. قال لها وقع قبل لا توصله خادم، لقت جفه ومشت عن نزف للماي قبل لا توصله واحد تسمعه قالها انت منو؟ قالت لها، قال لها وقع. قالت له فزع ارد اشوف العايفك تمشي على رجليك، القبل لو شفته راسك ما اطلعه، القبل لو شفته. قالها انت منو؟ قالت له عباس. قال لها وقع. قالت له فزع ارد اشوف العايفك تمشي على رجليك، القبل لو شفته راسك ما اطلعه، القبل لو شفته ترجف رجفة الماي من شاف ابو فاضل حط صبعه. بشوفة ريشته يخفون الثقال، شوفة سيفه ريجك ما تبلعه. هسه تقول لي وين وين تردين؟ ما قلت له قبل من شفت درعه، ولو معروفة من تطيح الاسباع، الجبان يبيع عن نسوان سمعه. وطبعا هسه تقول لي وين وين تردين؟ ما قلت له قبل من شفت درعه، ولو معروفة من تطيح الاسباع، الجبان يبيع عن نسوان سمعة. قال لها بعد ما يسمع صياح ولا ظل عنده شفل اللي يودعه. قالت له ابو فاضل، ابو فاضل مو زلم نام ولا اي واحد يعوف اخته تنعه، دروح وقل له زينب جاية عليك، اذا ما قام هذا الشفه قطعه غير السم. قال لها بعد ما يسمع الصياح ولا ظل عنده شفل اللي يودعه. قالت له ابو فاضل، ابو فاضل مو زلم نوم ولا اي واحد يعوف اخته تنعه، دروح وقل له زينب جاية عليك، اذا ما قام هذا الشفه قطعه غير السهم. يا اهل وصل عباس من البيكم الشايف لون درع، خيركم يباوع من ورا القاع مثل الخايف يدفعون ربعه، خضر حيلكم غير السهم. يا اهل وصل عباس من البيكم الشايف لون درعه، خيركم يباوع من ورا القاع مثل الخايف يدفعون ربعه، خضر حيلكم من طاح عباس. شفت مشلولكم يركض بفزعه، سبع يغلب سبع جيت تركضون لما شفت ابو التركية لمعة، بس عباس طاح من العطش ماي او على حساب الستر ما راد رجعه، من شاف الشريعة بعازة حجاب غطاها ووقع كانت مفرعة، خفيف الرمح بس ما شال الخفاف، طب يتخير الروس الثقيلة، ما شال القضاء يناوش سهام، شال الذبحة وابنه بنص شليله، مو صاحب طويلة، مو صاحب طويلة السهم بالعين، بس عباس ظل صاحب طويلة.